هاي جيرل، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى الله يلقاكم بهذا الفيديو ديالي في احوال اللي هي جيده وتكونوا كاملين بخير و5 البنات. اليوم غادي جيت لكم فيديو جديد كيف ما العاده. اليوم بغيت نشارك معكم ونبارطاجي معكم هاد لا ماشين هادي كيفاش كتخدم. اول حاجه بغيتكم كاملين تهبطوا لتحت تباركوا ليا، راه شريت واحد لا ماشين لافي اللي جديده. المهم البنات، اول حاجه بغيت نقول لكم هي انني فاش شريت هاد لا ماشين هادي لقيت بزاف ديال الصعوبات، من بينهم انني ما عرفتش نخدمها. علاش؟ لو بروبليم كان انني ديجا كانت عندي واحد لا ماشين فحال هادي نيت، ما هي ما كانش فيها هاد بزاف هاد لي زوبسيون هادو، ما كانوش. دونك كانت ماشين عاديه كتخدمي هادي كتخدم ديريكتومون. منين شريت هاد لا ماشين هادي لقيت فيها بزاف ديال الصعوبات. المهم البنات، بغيت داكشي علاش قلت غنبارطاجي معكم باش تعرفوا حتى نتوما كيفاش تخدموها. اول حاجه البنات، دونك فاش تبغيو تخدموها غديروا بيان سور البريز. غتجيو هنايا، درتو الحويجات ديالكم كلشي، غتجيو هنا، غادي ديروا ليا هنايا بيان سور كديروا فيه المسحوق ديالكم نتوما اللي بغيتو ديروا، يعني اللي كتستعملوا نتوما ديال الماكينه الاوتوماتيكيه. هنايا مثلا كانوا عندكم حويجات ديال جافيل، بغيتو ديروا حويجات جافيل كديروا هنايا الكلور. وهنايا الا بغيتو يعني كتبقى هنايا اختياري، تقدروا ديروا تقدروا ما ديروش. انا بيرسونيلمون بعض المرات كندير بعض المرات ما كنديرش. دونك هنايا تقدروا ديروا شي مزيل رائحه، شي معطر فحال هكذا. دونك هنايا كديروا هذه كتبقى اختياريه. هنا تقدروا ديروا فيه كيف ما قلت لكم المنظف ديالكم تشيد. وهنايا الكلور، هنايا بالنسبه للكلور الا كنتو غديروا حويجات بيضاء. دونك هنايا سالينا هاد ليطاب هادي. غنجيو من بعد ما درتو يعني الحويجات ديالكم هنايا وقديتو كلشي، يعني صافي كملتو. هنايا غادي نجيو باش نديرو نحاولوا اننا نخدموها. دونك اول حاجه كنديروها البنات، تبعوا معايا في هاد ليطاب مزيان. دونك هنايا عندنا لا ماشين هنايا في اغيتي. دونك هاد الطابلو هذا ما شاعلش ياك. بغيتو نتوما مثلا كانوا عندكم شي حويجات فحال هكذا، مثلا شي جليبات ولا شي حويجات ما موسخينش بزاف، بغيتو ديروهم نتوما، بغيتوش ديروا 60 دقيقه كامله ساعه، بغيتو ديروا نتوما قل. دونك غادي تاخذوا هاد الدائره ديالكم هادي، غتاخذوا هاد السهم غادي تديوه عند غابيد. ها هو السهم نيشان عند غابيد كتعطيكم 15 مينوت. ها هي كطلع لكم هنايا ان فوا كتخدموا هذا الغابيد، كطلع لكم هنايا في الطابلو 15 مينوت. وكتبدا تكليكي هاد البوطون هادي، كتوركوا عليها وكتخدم لكم لا ماشين ديالكم. انا ما بغيتش نورك عليها حيت انا ما دايراش حتى شي حويجه حتى والو. دونك هنا ما بغيناش 15 دقيقه، بغينا مثلا ما بغيناش ساعه، بغينا انا الساعه. غادي تجيبوا عاوتاني هاد الفلاش هذا، غتشدوه ل60. ها هي هنا كطلع عندكم ساعه. ما بغيتوش نتوما ساعه، بغيتو تنقصوا، كديروا كتوركوا على لافاج. ان فوا كتوركوا على لافاج كطلع عندكم 30 دقيقه. دونك البنات جيسبر انكم تكونوا فهمتوني. فاش كتبغيو 15 دقيقه كتحطوا السهم ديالكم على هنا، كطلع عندكم في الطابلو 15. بغيتو ساعه، ما بغيتوش نص ساعه، بغيتو نص ساعه، كتحطوا الفلاش ديالكم على 60، كطلع عندكم هنايا ساعه. كتوركوا ليا على لافاج غابيد، كطلع لكم 30 دقيقه. وكتوركوا ليا على ديبار صافي، وكتبدا تخدم لكم الماكينه ديالكم عاديه. مثلا البنات دابا كملنا يعني الصابون ديالنا، وكانت عندنا كانوا عندنا الحوايج ديال جافيل. دونك ضروري انكم خاصكم ديروا الفيدونج لافاج يعني الماكينه ديالكم، باش الا درتو فيها من بعد حويجات ديال الملونين بحال هكا ماشي ديال جافيل ما تطبعوش لكم. دونك سالات لينا صافي، كملات لنا الحويجات ديال جافيل. اش غنديروا؟ غادي ناخذوا هاد الفلاش هذا، غادي نجيبوه عند فيدونج. هانتوما غادي نهبطوه حتى لعند فيدونج. ها هي فيدونج كتعطينا 17 مينوت، يعني باش انها كدير لك الفيدونج مزيان لا ماشين ديالك، باش ما تبقى فيها والو. يعني الفيدونج ككل يعني ما كيبقى لك والو. بيان سور كتوركوا على فيدونج، كتكليكي كديروا السهم على فيدونج. ها هو كيطلع لكم هنا في الطابلو 17 مينوت. ديريكتومون كتوركوا على ديبار. اون فوا كتوركوا على ديبار كتبدا لا ماشين ديالكم كدير الفيدونج. غير هو البنات، هذا الفيدونج هذا حاولوا انكم ديروه فاش تكون يعني الماكينه ديالكم صافي سكتات وبغيتو صافي اون فوا تحيدوا لها البريز غادي ديروا لها فيدونج. المهم البنات كيف ما قلت لكم نعاود لكم، هنايا كديروا 15 دقيقه. هنايا الا بغيتو مثلا ساعه ولا نص ساعه كديروا هنايا الفليش. بغيتو نص ساعه كتوركوها على هاد لافاج غابيد، هي اللي كتنقص لكم الساعه، كطلع لكم هنا 30. كملتوا الحويجات ديالكم
غديروا لها لافاج كان فيهم جافيل، وانا كندير لافاج غير الا كان جافيل حيت هو اللي كيطبع الحوايج. هنايا كديروا لها فيدونج كطلع لكم 17 مينوت، كديروا ديباغ. او بيان سور البنات اي ايطاب درتوها غديروا لها ديباغ باش انها تبدا تخدم. ديباغ ضروري. وإلا بغيتو مثلا وفاش كتسكت لكم الماكينه راه كتسمعوا واحد طاق طاق جوج ديال دو فون، كتسمعوا طاق طاق، صافي دير كو انه راه الماشينه ديالكم سالات، انكم غتحلوا وغتطلعوا تنشروا الحويجات ديالكم. كتسمعوا هاد جوج ديال المرات طاق طاق، صافي راه الماكينه ديالكم سالات. وزياده على ذلك البنات انها كتهز 7 كيلو، تبارك الله 7 كيلو، يعني ارامات دخلي في الحويجات. واللي زاد عجبني البنات انا بزاف هاد الماكينه هادي هي انها كتقدري تحكمي بزاف السرعه ديالها. يعني نتيجه كتختاري السرعه ديالها، حيت كاينين بعض لي ماشين يعني كديروا واحد فيها واحد السرعه صافي كتبقى ساعه، يعني ما كتقدريش تحكمي فيها. انا هاد 15 هادي كنستعملها مثلا تقدروا ديروها مثلا فاش يكونوا لي طابلي ديال بنياتكم قارين العشيه ديروها، ولا مثلا الجلبات ديالكم الا كانوا غير فيهم ديطاش صغيورين ولا شي لعيبه بحال هكا. دونك انكم كتقدروا تحكموا في كاع لي تيب وفي كلشي. هنايا كاينين يعني بغيتوا الحويجات ديال القطن ها هو كتجيبوها لهنايا، ها هي البنات كوطون. بغيتو حويجات ديال القطن هنايا، بغيتو مثلا تحكموا ليا في الحراره، مثلا بغيتو ديروا الحراره، بغيتو الماء يخرج لكم سخون كتجيبوها هادي حتى لهنا. هنا بغيتو الحويجات ديال القطن، هنايا بغيتو الحويجات ديال القطن تكون الماء ديالهم 60 درجه 60 سلسيوس. هنايا بغيتو الحويجات ديال القطن يكون فيهم 40 درجه. هنايا بغيتو يعني عادي يكون حويجات قطن عادي تخدموا بهم عادي ما عادي. هنايا كتحكموا في الحراره ديال كلشي يعني 20 سلسيوس. وهنايا انا بالنسبه لي يعني بيرسونيلمون كنخدم غير بالماء عادي، ما كيعجبنيش نبقى نقيس بزاف ديال ليتوش، كنخدم غير بالماء عادي، ما كندير لا هادي لا هادي. نهار كيكون عندي الحويجات القطن كنجيبها حتى لهنايا وكتخدم عندي عاديه، يعني انا ما كنخدمش فيها الماء سخون. المهم البنات كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، كنتمنى من الله انه يعجبكم، وما تبخلوش عليا البنات بلي لايك ديالكم وتبارطاجيو القناه ديالنا باش هكذا القناه ديالنا كتكبر. كنحماق عليكم.